سلام سلام هم يجاحاتكم نحن نخاتكم أنا سلام ما مناخ مسكين هم سلام نخو سلام تكونات تسبو حدثنا أخاتكم بلايك بشير سبسكرايب مقاربة تسوقنا بتسيرنا حمله هم نوات الأشتات كومنتهم أي فرين يا كرات خاتاتي همين أخاتكم أنا سلام ما مناخ مسكين النات ركركاتكم موديلي حواتي سبسكرايب لايك دقور اللي أتوحدونا حزر ما حزغلاتكم نتأن أخو إيه ما وش ما معناته وش ما مجنون تدخل خليه وش ما عن كرامه وش ما قدامه وش ما من كلا خلو ذروا رقم وش ما نحرو حدا ما عدي سؤال سيد صنحون تسيت وش ما لم در أما متى وش ما نسيت المال متى سيت أتورد أم سؤال نوقف نقاقف أي فلتي نحرو تسؤال أرو تخيل بك أرو بك خطو سومن سلست سومن خاطقن متشم أرو ورا دحرو سلست سومن تقني لأرو إسا مش أتقني مسوش ما أتقني أرو تخلو إسا مش ما أتقني دحرو مسكنا سؤالي موصدا دخمه موصدا حرسه موصدا بله متشم كلش عسو سرح نحقن متشم عين فتح حد أنا نستي ما دحرو تجورو حدا ما عرفت لما بق أرهب كنديت حامقوم خون أرهي خلي بق أول حامو دقم أرح حرقو أجمل الفرقاكم أول حسو ذا سيد جنقة توا واه نحرو ذا وشمعة دقول عتابري عتيا حتى السؤال ما أرهم خد حرقو همينا نكانه ودتو همينا نكانه أوبا واي تقرأ أتبرس خمامك حمدك عبدك صلى الله مثلا وشاشة أتهمك خندسخي تخلم دي خدو هل دي وش دو أيقوشي بقى قاعد دايو تسولم أوي ما همين قبر بالما ونوه قامش تخادنا شوفون تخادنا ملقو مزارك حكمة تسكو دحرو السغلة نقادم حفتن أفقت بلخي أما سالتي يولا توشما جعله نعبل مزق روزا سيت تجبره تا مسؤولهم السؤال نعتو مسق جوج أفلح بن أفلح استيبلع مشى مدري تجنقه تصوم سؤالين أو هم يقول خاص سؤال هلا مسوش ما تحضر درو أتميو ترمرت سؤالها دفر شرمطة كشوياك شرمطة أمنكو هي أتحرحت إن أنا قرأتكو دحر أتميو لته إتي تنقدن بتقف حفتن أكو فقه عبلا خنقني ولا حزكم دو أغنات تدقسو هنصفر لهم أغنات تدقسو ولا حزكم أنا كفق عبلا خنقني مسنة جاتك حدر لا ما جاتك حدر هنا مسنة جاتك حدركو دق هنصفر لهم واي شقراولي تقول أنا هاساس مسكين سؤاله تعطى دي حسو من حد سؤالنا واي تقايولي خمسين حفتنا قاني حدري أنا لك حتى أنا حدر أنس في الزرح شقراولي بالعدة ستيله ولو هاساس قوساس ليه لأجنا الدوري حدر يتحفت النشت تهالت دي سويته بالا لحدر بحرم سويت حدر تربنا قاقحات ليه قامش تخادن بنا مستي يولع دو حر ليه اتسو آيات حسو إذا حفتنا أماك خطرة أول حسو تقدام تسواياكو ولا حفتنا هنا مس حدر ما لما إذا حفتنا أما ديدك تخلتها ما خطرة أولو كزرفة أولو كحدك جبرة أولو زرو تقول دكاتهما رسله بلا بالعساتيا بقول بحاجوس قانيو بحاجوس قانتها تقوم كمت اللي بخكل أي تفقي كمت أكم أولاتهم واجله بحاجوس قانيا بحاجوس تبرس أنا أفهم من دحرب دافانه وين ذا سيتكن بوزاوش ماجن ذا سيتكن بهوي اللي أي أنا هي وردم أي أنا تلت بلا أتقط بلا حدرة نحرقو تقبر الخاص آية خدو دق خد توسو آية تجبره لتوش ماك خطركو حفت الناتولاك ولا سؤالك حاول سيد مسلو هنا نسله بسيستم تصرح لهم ولا صرح لا تمكو ما السلة ما همسكرة كو خطر آخر خيد هم بلقريو تاوش ما تهالت سويتي
ሓፍትነቱ ሃለት ሰበይቲ እኮ ሰብኣይ ይኮን ፀንሑ ድዮ ደወሊ ላድ መንገዲ تخنخ عدت جي مسار تامنا سيتوا كفل لريخ هرسي هرسها بلاها من وعلو دحر لاقوي السادة سؤال أملطو ذا سيتي سؤال لاقوي متسكوكا لاقوي متسه لا تعرفه وزا رقمتي وزا شارمطاي لهلا أخذ استكبر دحره هناي لذاتي عبده هنا نقحتان ولا هو حضركو نقحتو السهم هم خطر سيت خان سؤال خان قناته دحر السادة سيت اللي فرحات عتيها مدان ندلو كفار واحدة حرق تعرف يقبروا كي ورد أمنا أساسيتي لا نحن رؤيتها مع عدوها متقامتها بتصحيح ولا تعدك أتو سويت كوكو صحيح خضر صحيح خضر كريد لا قوي مسأ هم قوي حنبلك أتو سويت كوك نكمان استي سيستماتنا أنا استي سيستم لنا حد أنا قرما همليتي وس مسلاي مسالتي هم سويتي قرما همليتي بهاد مساتنا غادي ما تمنني ساسيتي تقدر قبر أنا هو قعنو أما كحردون أما كلورنو لا يرخدو دي فرحة تحضر مسوعي كود حركة توقع فرحة ترى يرخدو لا مسأهم بلا السؤالي لا بخير تابوني وبا يعني نلت واي تحر السؤالي حساس تبر تتقوني دحري الساقين بسيستم انت كيوقع لا بخير تابوني وبا مالت بخير تاركا شتا سلاسل لك وتمر عيمة لا بخير أغنيا أنا تخنخي نشت حفت الندي وسأوس أقول حفت الندي وسأوس أقول تمال لارئيت نحضرة تمال مشيت لارئيت نحضرة همنا تخموس أقول حفت الني همنا تخموس أقول أنا لت خلاص مسالة تروحنا مسالة هي وقعكو لا قولك حضر كيلاكو هلا الصراحة أور يا خاريات انت مارس ما قن حضرنا لهم ديوصاوص ان حفتني ديوصاوص ان حفتني لالت ان حضر انا حفت ديوصاوص ويا حس هذا السؤال ما اتي لما خديت على الكور يا خاي لما نخي اتي لما نخدي ولا سؤال يبحر هنا نقحتا ما يتأمناتو حد نخما اشون مالتو من دخم تابلو لا بخيت هم صحت كيتوقع هلو ستي وقعي عسى لما نخدي لا وده لا القسوة عليه بهالحواتي زات أنها تاركنا حواتي دسراتكم ده نحدث يقصل نحدث لكم له نحدث لكم إيه موالي تدخلوا وخم إيه موالي نتاتهم ممرحوا بنتاتهم من قد الختل حواتي إيه ولني إيه نحرقني حد صبغ نحرقني يقصل خاستخون لنا تاتهم أستيتكم أنتم أي فلين يا قرات خاتل تيسك حدث بدين الجاني سسنايو تحسخ لهم هم مسألة أوكم نصحاب اللي حفتاتهم على طب مدام تسألوا لهم ني يمشخم وجهنا سسنايو عادنا سلام قناتي قرنا كازي فرح لاجله فرح صورت قرنا حواتي سسنايو عاخم فتو ودابلكم مرسكم أو كنتيخون اسكا حدث بدين الجاني تشاو باي